السلام عليكم، اهلا وسهلا. ان شاء الله راكم كلكم بخير وعلى خير. نتمنى هذا الفيديو تلقاكم بتمام الصحه والعافيه. سيادي، كما كتشوفوا اليوم جيتكم بحلقه ثانيه من موضوع ديال العماله ديال نوفو برانزويك. الوغ قبل ما نبدا كنتمنى انكم الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه انكم تسجلوا في القناه وتدعموني باللايكات ديالكم والاشتراكات ديالكم، وما تنساوش تخليو لي كومونتير الزوينه ديالكم. والناس اللي ديجا معايا كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف على الدعم وعلى المسانده، وان شاء الله ما نكون عند حسن الظن ديالكم، وديما نتوما تبقاو حتى الاخر ديال لا فيديو باش تعم الفائده وتستافدوا، وان شاء الله يكون المحتوى ديال هاد الفيديوهات يعني كيفيدكم وكيهمكم. الوغ سيادي، اليوم ماشي كل الفئات مهتمه بهذا الموضوع هذا ولا مختصه بهذا الموضوع، وانما واحد الفئه محدده. عوض ما نجيبو كيبيك اون تيت بور الناس ديال كيبيك، هذا جبناه الناس اللي مهتمه انها تمشي تعيش في نوفو برانزويك، يعني ماشي اي واحد وانما الناس ديال نوفو برانزويك. الوغ هنايا شفتو كاين ان ايفينمون دو ريكروتمون انترناسيونال افونيغ، كنمشيو ليه. هنايا كيبينوا بانه veuillez noter qu'il n'existe aucun lien avec le Nouveau-Brunswick au fin de voler entrée express de Nouveau-Brunswick. Cette politique a pris fin en 2018. يعني الناس اللي مسجلين في نوفو في انتري اكسبريس ما عندها حتى علاقه، ماشي الناس اللي يعني اللي كاينين في لو باسان ديال نوفو ديال اونتري اكسبريس. ماشي بالضروره تكون مسجل في لونتري اكسبريس، يعني ما عندها علاقه. هذا تسجيل خاص به بوحدو. غنوريكم كيفاش غديروا. الناس هاد العمله هذه باغيه الناس اللي غيخدموا دي كوندكتور او بيان دي كوندكتريس دو كاميون دو ترونسبور، ولكن بشرط انهم يبغيو يعيشوا في يعني يعيشوا في نوفو برانزويك، ماشي باش انهم يديروها طريق باش انهم يجيو يعني بعد واحد المده عامين 3 سنين ماشي مشكل، ولكن في لو ديبي يعني غتجي باش انك تعيش في نوفو برانزويك. هذا هو ليسونسيال. بالنسبه بيان سور كيفضلوا انك تكون عندك الاكسبيريونس ديال في الدومين ديال يعني كوندكتريس ولا بيان تاشي فورت اللي تنقول حنايا. الوغ المهم هاد الاوفر هذه تحلات في هاد لو برانتون 2021. الوغ باش انكم تدخلوا لي ديتاي اون دوا جوست cliquer sur s'inscrire. Attends. Ouais, voilà. Alors, هنايا bien sûr les chauffeurs de camion كيوجهوا النداء لي شوفور دو كاميون. بالضبط هادو هما اللي موجه لهم، اللي محتاجين انهم يخدموا كوم دي شوفور وباغيين يخدموا في نوفو برانزويك. بيان سور كيفضلوا انهم يخدموا الخدامه ديال يعني ا لون تيرم، ماشي انهم يخدموا دي بارتا واحد المده قصيره مثلا عام عامين وغيحبسوا، يعني باغيين يخدموا الخدمه ديال بصح. اللقاءات غادي تكون فيرتويال، يعني الا كنتي تسيليكسيونيتي غادي يصيفطوا لك انفيتاسيون وغتكون لقاءات فيرتويال. لي بروفيسيون ادميسيبل غادي يكونوا هي لو كود ديالهم CNP 7511 conducteur de camion de transport ou bien les conductrices. Il faut avoir une récente expérience، تكون عندك واحد التجربه حديثه، يعني في 5 سنين الاخرى، يعني تكون عندك واحد يعني هما اصلا تيطلبوا اكثريه تيطلبوا واحد عام حتى 3 سنين ديال الاكسبيريونس، مي ما محددينش بالضبط. مي زون دي كو récente signifie au cours des 5 dernières années، ما محددين شيء. الوغ باش ديروا لانسكريبسيون ديالكم il faut pas
vous tardez plus que le 11 juin. باش انكم ديروا l'inscription ديالكم قبل ما تبداو ديروا l'inscription il faut préparer tous les documents qu'il vous demande et bien sûr كما قلت لكم لي سيونس غادي دار اون لين ou bien virtuel غادي تهضروا مع لي زومبلويور دو نيو برانزويك اللي غادي يخدموكم لي ديتاي اللي غادي يجيوكم في الايميل غادي يكونوا فيهم la date, l'heure, les participations en des employeurs غادي يكونوا يعطوهم ليكم. يلا كما قلت لكم avant de commencer le processus ديال l'inscription قال كاينين 4 étapes يعني 4 صفاحي كل صفحه فيها دي زانفورماسيون دي سو سون دي كيستيونير خاصك تعمرهم وباش انك تعمرهم خاصك تعطيهم وقت وتكتب معلومات ديالك صحيحه وتيقن بانك كتبتي كل المعلومات وتيليشارجيتي لي دوكيومون كوم الفو يعني وجدتي كل شيء حاول ما امكن ما تغلطش لانه اون فوا كتسالي من الباج ما يمكنش ليك تخرج منها ولا ترجع للور تصحح ولا تموديفي شي حاجه امبوسيبل اون فوا تسالي راسي كونفيرمي سي فيني الوغ خاصك تفيريفي قبل ما دير سويفون خاصك تفيريفي ترجع هذا يعني ترجع تطلع الفوق لا باج وتبداو تعاود تصحح تفيريفي لي زانفورماسيون ديالك كل باج هكاك حتى تسالي كل باج ودير سويفون لوتر باج انسي دو سويت جوسكا لا فان المهم تتيقن بان المعلومات كلها صحيحه كلها كامله ما تخصك حتى شي حاجه حتى لي دوكيومون ديالك بانك كلهم سون تيليشارجي بيان سور كيما قلت لك خاصك لي دوكيومون ديالك يكونوا حداك ويكونوا واجدين بيان سور خاصك تيليشارجيهم اون فورما دو جي بي جي او بيان بي دي اف لي دوكيومون اللي غادي تحتاجهم هي لا باج دو لا فوتو دو فوتر باسبور الصفحه اللي فيها التصويره ديالك في الباسبور فيزا دو فوتر بيي دو ريزيدانس ليغال فاي باغ اكزومبل واحد الا كان ساكن في جو سي با كاين في لوروب وهو من المغرب ولا من شي دوله مثلا ماشي هو في لوروب ولكن ماشي بلادو alors خاصو يبروفي ان دوكيومون دو ريزيدانس ليغال تا هو يصورو les résultats de votre test de langue obligatoire si vous avez passé un test de langue إلا كان عندك un test de langue درتيه obligatoire انك دير تحط le document ديالهم votre rapport de CCE si vous avez effectué une évaluation de la CCE votre CV هذا إلا بغيتي ولكن il vaut mieux le télécharger إلا كنتو مثلا des personnes conjoints ou bien mariés انا كنصح واخا تيقولوا هما فاكولتاتيف سي با اوبليغاتوار مي il vaut mieux que vous mettez votre CV accompagné mettez-le en format canadien comme je vous ai déjà montré alors غنخلي لكم le lien ديال لا فيديو اللي غادي باش انكم تعاودوا ترجعوا تشوفوا لا فورما ديال لو سي في كنديان كومون سا سو في وتعاودوا تفيريفيو permet de conduire actuel recto verso en un seul document يعني تصوروه من recto verso في دوكيمون واحد une fois inscrit vous recevez un courriel confirmant que nous avons bien reçu vos informations يعني داك الكوريل اللي كتشدو une fois que vous avez fini l'inscription ما كيعنيش انكم سيليكسيونيتيو هذا كيعني جوست بانهم استقبلوا الدوسي ديالكم une fois que le tri est complet ou bien ملي كيتريو وكيسيليكسيونيو الناس اللي هما باغيينهم ديك الساعات هما عاد يتصلوا بالناس اللي سيليكسيوناوهم ديك الساعات عاد يتصلوا بكم الوغ الا كانوا خاصينكم معلومات اخرى ولا سورتو لي بروغرام دو ميغراسيون ايكونوميك
هاد لو لين هذا ديال welcome.nb.ca راه غادي تلقاو فيه كاع المعلومات. لو لين ديال هاد لو سيت غتلقاوها في لا بواط دو ديسكريبسيون. يعني كاع معلومات اللي تبغيو تلقاوهم هنايا. بيان سور باش تبدا لو فورمولير هنايا راه كتلقى لو نون ديالك، لو برينون، لو نون دو فامي، كورييل، وكتكونفيرميه وكدير بيان سور اي اغري، ولا راهي هادي راه بالانجليزيه، ولكن راه عندكم لو شوا انكم تختاروا فرنسيه ولا انجليزيه. هنايا راه كتختار لا لونغ دو بريفيرونس. مي لو دوكيمون هنايا انا اختاريته بالفرنسيه، يعني راه غيمشي بالفرنسيه كله فرونسي. الوغ هنايا غادي دير اكسبتي بيان سور ابري كو فو رومبليسي هاد لو فورمولير. اون فوا كليكي على هاد سويفو راه ما يمكنش ليا مازال نرجع للور و انسي سويت. لا دوزيام باج كيطلبوا لكم معلومات على لي زيتو ديالكم، على البروفيسيون ديالكم. لا تروازيام باج كيطلبوا لكم هذه ما كتحسبش اون باج، هذه غير كوم اون انتروداكسيون صافي. ولكن لا بروميير هي اللي كيطلبوا فيها لي كوم سابيل les expériences professionnelles et les éducations et la formation plutôt. La deuxième qui trouve les informations personnelles comme passeport, l'adresse, le nom et tout ça, les détails. les autres pages ما شفتهمش لانني ما بغيتش نسجل انايا صراحه، ما كملتش. alors voilà. المهم en tout cas, si vous avez d'autres questions, vous avez qu'à m'envoyer des infos, vos questions, bien pardon, vos commentaires, et ça me fera grand plaisir de vous répondre. الوغ سيدي كنقول لكم شكرا لكم على المتابعه وعلى يعني حيت بقيتو حتى الاخر ديال حتى لا فان ديال لا فيديو. الى عجبكم المحتوى ما تنساوش تخليو لي اللايكات ديالكم والاشتراكات ديالكم. كنشكر